كانش مقرود في العالم غير المقرود الجزائري. صح عواشركم. المقرود العنابي المشحر بالعسل، بالعسل الحر ولا باي عسل. راني في تحضيرات حلويات العيد، donc ما كانش واحد ما يديرش في صينية العيد ولا في ميدة العيد ولا طابلة تاع العيد المقرود. مقرود راهو وصفة جزائرية 100%، والمقرود الجزيري الجزائري العنابي وحده وحده وحده، ما كانش الوصفة راكم تعرفوها كل، والمقادير تعرفوها كل، والطابع راهو طابع واحد، طابع تاع امهاتنا وجدودنا تاع الحطب هذاك. درك عاد تاع البلاستيك، عاد تاع رمد، c'est-à-dire les motifs، كاين اشكال وانواع. Donc سلطان الميدة، سلطان الافراح، المناسبات، في الطهور، في العراسات. Donc الله يبارك، تراثنا غني، عندنا الحلويات تاعنا الله يبارك riche. بلدان اخرى تتسخف عليها، تتحسر عليها لانها ما عندهاش حلويات كيف هاك. Donc الجزائر الاولى ديما نقولها عربيا وعالميا في الحلويات التقليدية. مقرود الجزائري برافو، ما كانش كيفو. يحيى الجزائريات الحرات الفحلات اللي يعرفوا يديروا المقرود من عنابه، من باتنا، من قسنطينه، من الغرب، من الشرق، من الشمال للجنوب. وبسلامه وصحة عيادكم وصحة عواشركم وصحة مناسبتكم السعيدة.